السلام عليكم، معكم علي خلف. غادي نشرح لكم كيفاش نديرو لانستالاسيون ديال لي لوجيسيال اللي غادي نخدمو بهم في الماستر اسما. المهم اول حاجه غنبداو باللوجيسيال اغ. كتدخلوا كتلقاو السيت اب هنايا، غادي ديرو وي. لا هنا غديرو لا لونغ اللي بغيتو، غنديرو فرونسي مثلا. وي اوكي. سويفون سويفون سويفون. هنا غادي الا ما كانوش هادو ما كانش فيهم لاكروش غتزيدوها. مثلا هنايا تقدر تكون 32 بيت وهادي ميم كروشيات غتزيدو باش تخدموا، باش يخدم لكم في 64 ويخدم لكم في 32. اي فيرسيون كانت عندكم ديال الويندوز يخدم فيها. سويفون. هنا غتخليوها نو اكسبتي لي فالور بار ديفو. سويفون سويفون سويفون. صافي وغتسناو حتى تانستال ان شاء الله. غادي تعطل شويه ولكن تسناو. المهم صافي هو تانستال. غنديرو تيرميني صافي وغادي نمشيو للبيرو، غنديرو اكtualiser. غادي نلقاو ها هو في ليكون ديالو كاين في البيرو. صافي ها هو لوجيسيال اغ ديالنا. المهم بالنسبه للناس اللي غادي المهم غادي نحتاجوا واحد لي بروغرام باش نخدموا في هذا اللوجيسيال. حتى هذا اللوجيسيال عباره على دي كود اللي كنخدموا بهم، وغادي نحتاجوا واحد اللوجيسيال واحد لي بروغرام تسموا لي باكيج باش تانستاليهم. سواء عندك جوج ديال الحلول، سواء غادي تدخل لو سيت ديال اوفيسيال ديال اللوجيسيال، غتقلب ليه في جوجل تكتب ار في جوجل غادي يخرج لك، سواء غادي تدخل هنايا باكيج غدير انستالي لي باكيج. ابخي صافي غادي يولي لك هنايا شارجي لو باكيج غيولي داخل ان شاء الله. كلشي غادي تخليه. حنا دابا معناش كونيكسيون انترنت باش نديروه، غادي يخدم لك ان شاء الله في الدار. من بعد سالينا اللوجيسيال الاول. دابا رجعنا باش نانستاليو لوجيسيال ايفيوز. ندخلو هنا غنديرو غتمشيو لاوتون. غدير انستال ايفيوز، غدير وي، غادي تسناو شويه يطلع. غدير نيكست يس. هنا اللوكال البلاصه فين بغيتو الديستيناسيون ديالو غتلقاو هنا نيكست. هنا غدير سيريال نمبر، غادي تلقاوه هنايا سيريال سيريال نمبر. غديرو سيريال هي كاينه في الدوسي اللي وصلكم اللي فيه السيت اب ديال اللوجيسيال. ها هي هادي، غتجيو تحطوها هنايا نيكست صافي وغتسناو حتى غادي تانستالا دابا. صافي من بعد ملي خليناه حتى تيليشارج اي تانستالا كدير وي فينيش. من بعد هاد ليطاب هذه هي اللي شويه خاصكم تركزوا فيها، كيفاش غادي نكراكيو هاد اللوجيسيال. حيت عندنا واحد لا فيرسيون غير بيغاطي غادي ندخلو باش تكراكيوها. غتدخل الكراك، غدير هذه كوبي غتمشي للديسك لوكال سي بروغرام فايلز، غتمشي لايفيوز، غدير هنا كولي اي بلاصه هنا كولي، وغتمشيو غديرو كوبي اي رومبلاسي كونتيني. صافي غادي يدخل هنايا. من بعد غادي ترجعو غنمشيو لداك اللوجيسيال ديالنا هو ايفيوز هو غيتحل. غادي يطلب لنا لا ريجستراسيون. غادي ندخلو غادي نقلبوا على الكلي او ريجستريشن كلي غندخلو ايفيوز غتلقاوها هي السيريال هو غديروا ليه كوبي. تمشيو هاد لا فونيتر اللي عطاكم غتديروا كولي لداك هنا. غدير هنا كولي
السيريال الجديده اللي عندنا. من بعد هنا خاصكم واحد الكلي وحده اخرى، شوف هنايا غتلقاو هي ريجستريشن كاينه في داك الدوسيي اللي فيه السيت اب ديال لوجيسيال ايفيوز. غتجيو هنا غديروا كولي، غتدخل هنايا هاي ملي درنا كولي غادي يطلع لنا داك السيريال هنا كامل غادي يطلع. من بعد غنديرو ريجستريشن نيو، غادي تدخل لينا صافي وغادي يفتح لينا اللوجيسيال ايفيوز ديالنا صافي. ها هو هادي هي لاباز ديال اللوجيسيال ايفيوز، تقدروا تخدموا به. ها هما لي تشوفوا لا ليسونس ديالو ها هي خدامه مزيان 2008 الفيرسيون ديال 2008 صافي. المهم بالنسبه لللوجيسيال ستاتا هذا ما تيحتاجش انكم ديروا واحد لانستالاسيون ديريكتومون. تدخلوا للستاتا، تمشيو لهذه ستاتا اس او، تدخلوا صافي تتحل لكم. كتحيدوا هذه always promise before checking for adapt. لا ماشي درتهاش. دابا غادي نديرو لا ميثود ديال لانستالاسيون ديال لوجيسيال ستاتا. المهم هذا اللوجيسيال غير بلا ما يحتاجش الانستالاسيون، غير كوبي كولي. تخليو هاد الدوسي عندكم في البيسي وتدخلوا وتمشيو لستاتا اس او، وغادي ديكروشيو هاد لابار هادي ديكروشي اوكي صافي تيبدا خدام صافي. هذا هو اللوجيسيال ستاتا، يعني راه ساهل ما تيحتاجش لواحد التعقيد في الانستالاسيون ديالو. من بعد غادي ندوزو اللوجيسيال. المهم دابا درنا اللوجيسيال ايفيوز، درنا اللوجيسيال ار، هضرنا على اللوجيسيال ستاتا. دابا غندوزو اللوجيسيال اس بي اس اس اي بي ام اس بي اس اس ستاتيستيك. غادي هنا في هذا اللوجيسيال اس بي اس اس غادي تلقاو واحد لو دوكيومون اللي تيشرح لكم لي زيتاب ديال الانستالاسيون. اول حاجه كيقول لك لونسي لو فيشي setup.ex دون لو دوسي سيتاب. ندخلو ها هو الدوسي سيتاب. المهم غنشوف شنو منين دخلنا اي بي ام دوسي سيتاب. غنمشيو نقلبوا على لي دوسي اللي قالوا لنا هو دوسي سيتاب دوسي setup.ex. نقلبوا عليه هنايا. المهم نكملوا لانستالاسيون ديال اس بي اس اس. كيف ما قلت لكم تدخلوا من هنايا اي بي ام ستاتيستيك، كتمشيو الاي بي ام ستاتيستيك هنا الدوسي، كتمشيو للدوسي سيت اب كيف ما قالوا لينا هما. من بعد تتمشيو لهادي هي اللي عندها لاطاي كبيره سيت اب، هي كديروا وي تسناو هي تانستالا. من بعد نشوفوا ليطاب الثاني قال كوشي لوبسيون ليسونس مونو اوتيليزاتور. ها هي هذه اللي كاينه ليسونس مونو اوتيليزاتور، كدير سويفون. من بعد شنو قال لك جاكسبت لي تيرم دو كونطرا دو ليسونس سويفون. هنا حداو ما تبقاوش تزربوا، حداو بشويه. هنا طلب منا لو نيميرو دو سيري، غادي نجبدوه دابا. المهم كيف ما قالوا لينا هما هنايا قال لك ne pas entrer le numéro de série lorsque celui-ci est demandé et continue l'installation. يعني غادي نكملوا حنا ما نطلبوا والو، غادي نديرو سويفون انستالي صافي، وغادي نتسناو حتى يتانستالا. المهم كيما شفتوا هو سالا لانستالاسيون. خاصنا نشوفوا ليطاب 5 قال لك اون على فان لانستالاسيون ديكروشي انسكريبسيون اون لين، يعني خاصنا نديكروشيو هاد لابار. ها هي حيدناها، نديرو اوكي. شوفوا شنو يعطينا دابا. هنا une fenêtre à utiliser l'autorisation des produits va s'ouvrir, fermez-la, puis coupez le contenu du dossier CAC. Autorisation des produits, ça fait autoriser une période d'essai, obtenir une licence de mon produit. Suivant. C'est bon. نديرو انيلي فير. المهم في الاخر غادي يعطيكم واحد لا فونيتر سميتها غادي يقول لك اوتوريزاسيون دو برودوي. كيف ما قالوا لكم هنايا اون فونيتر لا تشتي اوتوريزاسيون دو برودوي فا سوفرير فيرميلا، غادي تلقاو فيها انيلي، غتسبك على انيلي. من بعد غديروي صافي غتسد. من بعد غتمشي لاباغ ديماري، غادي تمشي تو لي بروغرام،
غتمشي اس بي اس اس، ها هي غادي تحل باس ستاتيستيك 18، ها هي اونطري صافي، وغادي تحل اس بي اس اس ان شاء الله. صافي هو خدام دابا. من بعد خاصنا نديرو ليه لو كراك ديالو حتى هو باش يبقى خدام عندنا. غادي تسدو هادشي وغادي تمشي نو، غادي نمشيو هيا لونسي لوجيسيال. انا قالك بي كوبي لو كونتوني دو دوسي كراك، كوبي لو كونتوني دو دوسي كراك دون لو دوسي لونستالاسيون جالمون سيتيي. يعني غادي نمشيو غادي ندخلو اللوجيسيال ديالنا، ها هو هادي هنا. من دخلنا في الاول اي بي ام اس بي اس اس، غادي نمشيو لهاد الدوسي الاول، غادي نبليكو على كراك. غادي ناخدو هادو كاملين اللي هنايا، غادي نديرو لهم كوبي، هادو كاملين كوبي. وغنمشيو لديسك لوكال سي، وغنمشيو بروغرام فايلز كيف ما درنا قبيله في ايفيوز، وغادي نمشيو نقلبو على اس بي اس اس، ها هي اس بي اس فوالا، وغادي نديرو لهم كوبي هنا. داكشي اللي خدينا قبيله غادي نكولي هنا، نديرو كولي، غنديرو كوبي اي رومبلاسي، ابليكي مي شوا لي دو بروشين، كوبي رومبلاسي، كونتيني. صافي وغادي يخدم دابا. غنتسنى واحد شويه غادي يخدم. من بعد كيف ما قلت لكم غادي ناخذوا دوك لي دوكيمون كاك، غنمشيو للديسك لوكال سي بروغرام فايلز، ها هي غنقلبوا على اس بي اس اس، غادي ندخلو هنايا وغادي نديرو كولي، غادي نديرو كوبي ابليكي مي شوا بور لي 4 بروشين، كوبي رومبلاسي، كونتيني. صافي وها ما تخدموا. دابا الكراك ديالي راه صافي، راه اللوجيسيال ديالي راه مكراكي مقاد على سلامتكم تخدموا به كيف ما بغيتو. غدير اكطواليزي، من بعد غتمشي لابار ديماري باش يبقى عندكم لو دوكيمون ديالكم، باش يبقى عندكم الدوكيمون ديالكم هنايا. غتمشيو لي بروغرام، غتمشيو اس بي اس اس وستاتيستيك، وتاخذوا هادي وتحطوها هنايا، وها هو دابا تقدروا تخدموا به عادي. المهم بالنسبه للسفانكس عندكم جوج ديال الاختيارات، سواء تاخذوا داك اللي حطيت لكم في الجروب اللي غادي هذاك ديجا مانستالي، غير كديروا كوبي كولي صافي وكتخدموا به. وكاين هذا اللي عطانا اللي خدينا هذا الصباح اللي غادي يمكن لكم خاصكم ديروا لي لانستالاسيون باش يخدم. غادي تمشي هذه، غتدخل الدوسي ديال سفانكس، غدير انستال، غدير وي انستالي. vous avez une clé d'installation continue. غادي نمشيو نقلبوا على لا كلي، ها هي فين هي هادي. غادي ناخذو هادي، غنديرو لها كوبي، غنجيو هنا غنديروها هنايا كلي دانستالاسيون. غادي نرجعو للو دوكيمون ديالنا، غادي نجيو هنا كلي دانستالاسيون، ها هي كوبي، غنجيو نحطوها هنايا كونتيني انستالي. صافي وغنديرو انستالي، غنتسناو واحد شويه. وي صافي غادي تمشيو للبيرو، غادي تلقاو ليكون كاين، ها هو صافي غتدخلوا. ها هو هذا هو السفانكس جديد. ونتمنى هذا الفيديو يكون فاتكم شويه، واللي ما فهمش شي حاجه يسولني انبوكس ولا تنسونا بالدعاء. شكرا.